تشكيل خلية أزمة، خلية طوارئ لحماية موسم الحصاد الزراعي الحالي القمح والشعير في كافة الإدارات الذاتية والمدنية. بالنسبة للجرارات في خطة للزراعة، طبعا هي رسمتها قبل، هي حسب نظامها، يعني انه يكون فيها اطفائية يعني او ترخيصها او شيء اللي يكون فيها اطفائية. 5 اطفائيات وما قدروا يطفوها ولا قدروا يسيطروا على النار الا لما هي طفت لحالها. نحن الاطفائيات رح نجهزها، بس نسبة انك تحمي افضل ما انك انه يحترق وتسيطر عليها. الجرن للمية يعني منطقة واسعة، اذا امكانياتنا كلها على عن طريق الاطفائيات فهذه منطقة واسعة وكبيرة، يعني بدها امكانية ضخمة يعني نقدر نغطيها. نركز جهدنا اول شيء على عين عيسى، يعني ما نقول انه نعمل الاطراف الثانية، بس تكون عدد الاطفائيات بقطاع عين عيسى اكبر بالبداية. طبعا مشكلة عين عيسى اول شيء راح يصير الحصاد البعل، تقريبا البعل والسقي مع بعض، يعني يصير مركز مشوار، يعني نقترح المخيم ساحة المطار.